انه لن يكون هناك رئيس وزراء forever، صح؟ تتذكر هاي الجملة الشهيره؟ 6 اشهر، سنه، 6 اشهر، سنه، هاي بحسب المدة اللي اعطيتها انت. ما يسوي البطاله، ما يقدم خدمات، ما يسوي، لازم يطلع. لا، انت هذا رايي، بس يطلع هو لو ما يطلع هذا مو شغلي. لازم يتغير وسنسحب الثقة منه حتى اذا من المجلس الاعلى، هيك قلت بكل حديه. ما اتذكر هسه انا. انا اتذكر هسه. اذا تتذكر جيب لي، خليني اشوف النص شنو. شنو اجيب لك؟ جيب لي النص مكتوب. لا، علي من النص، طلع لك الفيديو هسه، انا محافظة بالتليفون، والمشكلة احنا تليفون تعرف. شغلك اياه لو لا ما يحتاج؟ لا، ما يحتاج. انت إيه؟ شو تريد تقول؟ انا اريد اقول صار لكم سنه، صح؟ لا، 10 اشهر. لا، سنه، 18 8 راح يصيرون سنه. احنا 9/9 واحسب. يلا هسه ايش قد ننتظركم بعد؟ ايش قد ننتظر؟ خلي تصير سنة ونسولف، خلي تصير سنة ونسولف. انت في داخلك جواب ما تريد تجاوبه. ما اريد اجاوب، مو شغلي هذا، انا رايي، عندي وجهه نظر بيه. 6 اشهر، سنه، اذا ما نقدم شيء. مفروض. تتراجع عنه يا مثبت واحدة منهم. لا، مفروض مو رئيس وزراء، الوزاره، الوزير الذي لا يقدم شيء، يعني الوزارة بشكل عام ما مفروض. طيب، الناس هسه تقول ترى ما تغير شيء كثير. خلي يغيرون يعني. أنا انصح بعض الوزراء وبعضهم اقول لهم والله انا لو اني منك، قال ما عندي تخصيصات، قلت له احنا ما عندنا تخصيصات بس بدينا.